احنا قلنا راح نسوي لنا سمول جروب، نسوي طريقه الدسكشن اكثر والانتراكشن اكثر من كونها اعطاء محاضره وبرزنتيشن. شنو شنو اللي يبالغ اللي اريد اخذ انه لما نلزم الريسيرش قراءة الريسيرش شلون اخذ المعلومات اللي اريدها من الريسيرش، الموضوع مالته اقسام ودراسات شلون انا راح اكتب بعدين شنو الاشياء اللي احتاجها والادوات اللي دكتور احنا مثل ما قلت احنا عندنا باك جراوند، احنا نعرف انه شنو طرق البحث يعني، وعندنا يعني شلون مثلا اكمش اقرا البحث وقارين بحوث وبعضنا ناقد، يعني سوينا كريتيكال ابريجر للبحوث. لكن هسه انا اذا اريد اكتب ريسيرش، اذا اريد مثلا اي فكره ببالي، اي كويستشن ببالي مثلا، اذا اريد اسويه يعني اريد ابحث او اكتب بحث عنه، ما اعرف شنو الطرق، منين ابدي، شلون ابدي، كذا. هاي واحد. فتتوقع من هاي الورك شوب راح تعطيك الخطوات العمليه اللي تخليك تبلش تكتب بحث. نعم. خصوصا اذا عندك داتا او عندك ريسيرش بروسس. بالضبط. نعرف نقرا بس بنعرف. نعم. نفس راح احتاج تكتب بحث ولا اكو شيء ثاني؟ نعم. اكو عدة دراسات وعدة طرق فهم، يعني نريد نشوف انه كل بحث مثلا يا دراسة نقدر يعني نشتغل عليها من خلالها مثلا نوصل الى نتيجة، يعني بالنهاية يعني قصدك يا دراسة نتائجها نقدر نعتمد عليها، لو قصدك يا دراسة أو يا موضوع بعده hot topic and we need more research to continue the way or the line of the same research. يعني مثل أقصد يا دراسة تنسجم وياها نوع الدراسة، مثلا عندنا عدة دراسات فرد نشوف يا دراسة نقدر مثلا يعني نشتغل عليها من نوع الدراسات اللي عندنا يعني. فعندنا عدة طرق للبحث، نريد نشوف يا أكثر طريقة ملائمة تفيدنا نقدر نطبقها أو نشتغل بها. ماكو شيء ثاني. So, what do you think about these achievements from this workshop? Introduce you to the concept of research methods. You have a background and we need to review it, especially for those that have the background. Right. Describe basic biostatistical methods. أكو بالكم هذا الشيء؟ لأن شلون تسوي ريسيرش وما تعرف تسوي بايوستاتستكس؟ شايفين الجداول مالت البحوث وشايفين القوانين الإحصائيات اللي يسووها، فأنت إذا ما تعرف تطبق القوانين الإحصائية أو أي قانون إحصائي تحتاجه، زين ما راح تقدر تكمل البحث. أو تضطر تستعين بإحصائي يسوي لك الإحصائيات، بس حتى تناقش النتائج وشوف مدى قوتها ومدى أهميتها لازم يكون عندك باك جراوند على معاني القوانين الإحصائية والمصطلحات الإحصائية المستخدمة بالبحوث. مثل ما قال واحد من زملائكم راح ينطيني قدرة على أن فهم البحث اللي أريد أقرأه، خصوصا البحوث الأخرى من اللي أسوي ريفيو للليترشر وأكو قوانين إحصائية مستخدمة، أكو ريزلت طالع عن هاي البحوث. وايد من المرات البحث نروح بس على الكونكلوجن حتى ناخذ الحقيقة إنه من باع الريزلت ومن باع القوانين الإحصائية دي ما نفهم. أو ما نعرف الأرقام شنو تعني، لأنه ما عندنا باك جراوند بالبايوستاتستكس، فنحتاج إذا نريد نسوي بحث بأنفسنا نحتاج نتعلمها أو على الأقل نفهمها، لأنه راح نحتاج نناقش نتائجها. Introduce you to the biostatistical software. يا سوفت وير يستخدم بالإحصاء، إذا كان يهمنا هذا الموضوع ممكن نناقشه وممكن ناخذ أشهر السوفت وير ونتعلمها، لأنه مو شيء صعب كلش، نتعلم ونطبقها حتى من يصير عندنا داتا نعرف نسوي لها اناليسيس بهذا السوفت وير. واغلبكم في هاي الايام يعني عندكم جود باك جراوند بالالكترونكس والسوفت وير والكمبيوتر، فمو صعب انه احنا نتعلم شلون نستخدم السوفت وير اللي يستخدم بالبايوستاتستكس. وبعدين introduce to the study writing اللي هو اعتقد اكثر شيء يهمكم هسه عادي من هذا الموضوع. ما نقدر نروح للستدي رايتنج اليوم من غير ما نراجع الباك جراوند مالتنا ونشوف جيت اكو من عنده حقائق صحيحه وجيت اكو من عنده حقائق
ضبابيه عندنا وجاءكم عندها فقرات قابله لانهم نطبقها. فاليوم كليته راح ناخذ ريفيو للستدي ديزاينز اند ريسيرش ميثودولوجيز. اوكي؟ So what is research? What is research? احنا اتفقنا مو محاضرة. كل واحد يقعد باللي يعجبه بطريقة ويحكي باللي يعني ما عندنا فرق شيء خطأ وما عندنا فرق شيء absolute facts. نريد نناقش أفكار على الموضوع. فاحنا نريد نسوي بحث. زين هو شنو البحث؟ نعم. نتائج جايه من تحليل داتا. نحلل الداتا وتطلع لنا نتائج. جود. بصورة عامة كلمة بحث يعني تبحث عن شيء غامض أو تفسر شيء. فالشيء مجهول، فالشيء غامض، انت بدك تبحث عن مكنونه او في مبهم، شيء مبهم عندك تريد توضح، صح ولا مو صح؟ جواب السؤال يحتاج البحث بأكثر من مكان. Excellent. It's an answer to a question. So, is there any relation between this factor and this factor? Who can answer this question? Research. Research مرة على الطريقة التقليدية ناخذ داتا ونسوي الاناليسيس مثل ما قلت، ومرة لا نسوي تحليل. هذا اكو علاقة ما بين هاي الساينس وما بين هذا الكوز؟ مو اسوي تحليل تطلع العلاقة موجودة او لا، وبعدين ارجع مجموعة من الداتا واجمعها تحقق نفس النتائج. ممكن اقول انه هذه series of knowledge of data consistent with this result يتأكد على العلاقة موجودة ما بين هذا الفاكتور وهذا الفاكتور. It's questions and answers usually by searching. بحث. نعم. أكو فكرة عنها. Okay. Research is an organized and systematic way to find answers to questions. All the questions. Whatever the type of question. So always we are searching to answer, but the research by the scientific definition, it is an organized way. مرة احنا يجي سؤال ببالنا ونروح ندور بأي طريقة. يجي سؤال ببالنا ونطلع كتاب التكست بوك ونبحث عن هذا الديزيز ونلقى الإجابة. يجيك مريض متخرج وقاعد بالطوارئ، يجيك مريض وتشوف مجموعة أعراض عنده، مجموعة signs and symptoms, and you need to find an answer. What is the disease behind this signs and symptoms? شو تسوي؟ ما عندك knowledge or background or experience، تروح تفتح الكتاب وتجمع الداتا شنو هي؟ علامات المريض وأعراض signs and symptoms، تحاليل اللي جاب من investigations، تجي للكتاب تدور بيه وين تنطبق عليها ديزيز. هذا الديزيز هذا مو صار انسر. You are searching using the data, you analyze the data, and then you find the answer. This is but this is not an organized way. This is not a scientific way of doing a research. Research is an organized, systematic way to find answers for questions. Research is a creative process. So all our practice in medicine. Medicine مو معناته انه بس احنا نعالج. مو بس treating the disease. الميديسن هو الميديسن اللي يدرسوه بالكتب، هو الميديسن اللي يندرس بالفارما، هو الميديسن اللي يندرس بالنيرسينج، هو الميديسن اللي يندرس بالساينتفك كوليدج بالبيولوجي، هو الميديسن اللي يندرس بالبايوكيمستري، هو الميديسن كل ما له علاقه حتى في البيطره، حتى في كليه الزراعه، غير ديزيز ترانسميتد ديزيز، مو فكل ما له علاقه فينا ممكن. So the medicine is not just treating disease. What is medicine? Finds a new way to treat. نعم. Finds a new way for Find a new treatment. Prevention. cause. Find the cause to diagnose, right? All these is right, but medicine. زين شنو رأيك يجي واحد يقول لك
دكتور هذه فتره احس انه مو بالطريقه، انا ما اعرف هذا الشيء، لا راسي وجعني ولا مسخن ولا كذا، بس متضايق من طريقه حياتي، الاكل مالتي ما اعرف يعني شنو الشيء الصحي اسوي، الحركه، الرياضه، الاكل، الشرب، النوم، هذا ما عنده ديزيز، بس اجاك بالعياده وقاعد انت بالمركز الصحي يجوز، قاعد بين مكان سالك هذا السؤال، هذا ما عنده ديزيز، ايش تعطيه تريتمنت؟ شو تسوي له دايجنوستس؟ يعني اقول له يسوي لايف ستايل تشينج. يعني هو مو يعني مرض بيه، بس هو بمرض نفسي، مرض داخلي يعني يعني حتى مو مرض نفسي، بس انا دا اسال سؤال على انه شنو الطريقه الصحيحه لحياتي من ناحيه الصحه والاكل والرياضه والحركه يعني غير النمط من حياته، يسوي في الشيء تغيير في الشيء. شو راح تسوي؟ انصحه يعني فبالبدايه تاخذين هيستوري. ايه. وممكن حتى نسوي اكزامينيشن ونسوي له ريفيو لبعض الامور اللي يحتاجها، وبعدين شو نسوي له؟ نسوي له كونسلنج. مو نقعد نتحدث وياه على طريقه حياته ونشوف الموست ابروبريت لايف ستايل تلائمه حتى تروح هاي الهواجس اللي تلاقيها. So this is not a treating the disease. So medicine is maintaining of health. Not always وظيفتنا كخريجين او طلاب في كليه الطب، في كليه الصيدله، في كليه التمريض، في كليه العلوم البيولوجي والبايوكيمستري وغيرها من ذلك، هو مو فقط نعالج الامراض، وظيفتنا بالاساس هي اداره الصحه بكل مقاصد بكل معانيها. هاي الادفايس اللي انا اقولها لكم شنو طريقه التربيه الصحيحه للطفل، هذا من الهيلث. الادفايس اللي تنطوا له الهايبرتنشن، له الدايابيتس، للناس اللي عندهم فاميلي هيستوري حتى لا يصير عندهم بريفنشن، هذا جزء من الميديسن. So research is always prove the practice by creating new ideas, new treatment, new way of thinking to maintain health life. ايش قد احنا هسه جدي نصائح عبر عشرات السنين تتغير يوم يوم يقول لنا القهوه زينه، يوم يقول لنا القهوه تسوي هذا، يوم يقول لنا هاي منين جاي، يوم يقول لك الكوليسترول الاندوجينوس، يوم يقول لك الدهون المشبعه، هذه منين تجي؟ اغلبها هي يعني ناتجه عن ريسيرش، continuous research، وبدها تطلع منها new advice، وبدي تسوي لها implementation. So it's a creative. والبراكتس مالتنا بالميديسن ما تطور الا من خلال الريسيرش. انا اسالكم سؤال، على اساس احنا نعالج السالمونيلوسيس ب 15 ملي جرام سكروتين فلوكساسين for 10 days. منو اللي حدد هذا؟ منو اللي قال 15 ليش مو 10؟ ليش مو 20؟ ليش 10 ايام مو 7 ايام؟ ليش؟ حسب الريسيرش اللي صارت يعني بالتأكيد بتوصلوا الى انه هاي النتيجه هي هاي الصح. بالتأكيد كلام صحيح. مثل استخدامنا للسوفت وير، احنا يوزرز، بس هذا الويندوز اللي احنا نستخدمه حاليا بنصمم البروجرامات وباي لغه برمجه. اللي مشتغل قبل على ال 10 و20 تذكرون البيسك بروجرامينج، كنا نسوي برنامج الساعه، احنا كنا نبرمج كان كرييتيف، بعدين شافوه يعني مو عمليه، البرامج صارت معقده، مبرمجين خاصين تكلفوا بالموضوع وقاموا يعطونا بروجرامز جاهزه، تحولنا الى يوزرز. بعد عقلنا صار جامد، ما نعرف قبل لا كنا نعرف كل خطوه ايش تعني، من تكتبها بخطوات البرمجه كل خطوه ايش راح تسوي بالبروجرام، شو راح يظهر. حاليا ما ندري، ويندوز دا يتغير ودا يتطور، ما نعرف داخله شنو اللي صار. المبرمجين المختصين هم اللي تحمقوا وطورت لغات البرمجه، اصبحنا يوزرز. بالميديسن كذلك، نعتمد
ننتظر التكست كل 3 سنين 4 سنين حتى نشوف شنو التشينجز اللي يصير. هاي التشينجز اللي بتجي هسه راح يطلع النسم، طلع النسم 21 مال 2020 طلع. يعني نزلنا الPDF مالته وبندور على كل تغيير صار موجود. هذا التغيير اللي نزل هسه بالتكست، هذا الفاكس اللي صار اللي هي ثبتت قبل 3 سنين 4 سنين. وبدها تغيير جديد خلال 3 سنين، راح ننتظر 4 سنين او 3 سنين. بس احنا شنو؟ لانه هذا التكست لازم نمشي عليه يعتبر هو الجايد لاين. الريسيرش لا. فمن يجيك نيو ساينس نيو برزنتيشن شو ندور بيه؟ ما ندور بالتكست، نروح ندور ريسيرش. شنو اللي موجود؟ يوم من الايام احد اطباء العيون زملائنا حول بيشنتس عمرها 10 سنوات او 9 سنوات، صار لهم سنه ونص يعالجوها فور بايلاترال انتيريور يوفيتس. ريد اي، اجتهم ريد اي وايجين، وبداوا ينطوها local treatment, local steroids, increasing intraocular pressure, still symptoms present. Low steroids, local steroids, still the symptoms present. الفيجن مالته بدا يتأثر. فحولها he think that this is could be a systematic disease. Could be a systematic disease with eye presentation when all be connective tissue disease. So I did an investigation about systematic disease. قطعت نقطة اللي صار سيريكال بروتين حاولت رجعت لها this is a normal need for more evaluation. بعد مرور عدة أشهر من local steroids بدأ الفيجن مالته كل شوية تأثر. صار sight threatening، بدأت تسوي counting fingers 3 meters بس. فالفاسيلتيز مو كل شوية موجودة. راحوا بلد مجاور سووا one of the serological markers and the diagnosis of Behçet disease was suspected in this baby girl. فالريماتولوجيست هنا راح ندي ميثودروكسيت وكملنا احنا على ميثودروكسيت 6 months without any response. صارين consultation other ophthalmologist من تركيا لانه بهجت ديزيز اكثر بتركيا. فنسوينا ريفيو للساين سيمبتومز، صار قرار او شك this is a Harari disease, one of the very rare with persistent anterior uveitis. The treatment مالته one of the immune suppressants لأحد مو كل شوي قوي انه نديها، فصار اتفاق انه ندي one of the monoclonal antibodies اللي هو الانترمازيماب. بالعراق ما موجود وفيري كوستلي، اللي لقيناه موجود بالعراق هو ريتوكسيماب. البنية بعد ما تقدر تداوم، تركت المدرسة مع العلم هي سمارت ما تقدر تداوم، وبعد فيري باد سايكاتريك برزنتيشن بعد ما تشوف يعني على مستويات الواحد بس وانكريزنج بعد اللي موجود بس الريتوكسيماب. دورنا الريفيو بالتكست بوك ماكو، لا التكست بوك مالت العيون موجود ولا التكست بوك مالت البيدياتريك موجود بيه. كله سوينا رجعنا للباكميت والجلوبال سكولا والميدان، سوينا سيرش بالعالم كله منه معالج مثل هاي الحالة. لقينا واحد بس على ادلت عمرها 42 سنه فيميل عندها هارادي ديزيز وبرزيستنت سايت ثريتنينج انتيريور يوفيتس بايلاترال. نستخدمها ريدوكسيماب ونعطيها 0 1 6 و 18 مانثس دوزز. فقعدنا سوينا كونسلنج ويا الفاميلي، لقينا واحد بالعالم نستخدمه بالاطفال نون او بالاطفال نون نستخدمه بالادلت. فعندي الباركور قالوا احنا ما عندنا غير طريقه، لانه هي بدات تختبر النظر مالتها وما عندها كلام مساعدة. حصلنا الكونسيبت مال الفاميلي ودزينا الكونسيبت للوزاره، حولوها على لجنه الهيماتولوجي ولجنه الاوفثالمولوجي، واثنيناتهم دزونا موافقه انهم نديله تريتمنت. وبدينا التريتمنت اول دوز 0 دوز ماكو ريسبونس، افتر 1 مانث دوز ماكو ريسبونس،
After 6 months, responded, and after 1 year, she regained her vision. At those of 18 months, she back to school, and now she finished secondary school. صار تقريبا 5 سنوات. ونشر البحث مجلة عالمية اللي هي باك فاكتور في كيس ريبورت. المشكلة ان هذا البحث فتح ويندو جديد للعالم، ليش؟ الديزيز is T-cell mediated. The disease, one of the immunological disease, is a T-cell mediated. The treatment is a B-cell action. So different mechanism. تتلاحظون شلون؟ فالريفيور من جانب الزوري you open a new window in the understanding. Either we don't understand the disease itself, or there is still a new mechanism for action of the B-cell monoclonal antibody. واعتمد لحد الان سبيشن على هذا الكيس ريبورت يمكن صارت 10 ومجلات عالميه كلش معروفه بالاخطار هذا وحتى اجتنا مسج رساله من المانيفاكتشرنج كومباني على اليوز اوف So my aim from putting this example on the table for you that in the research we are not away from the wall. بتصور نفسك احنا بعيدين عن العالم وبعيدين عن التأثير بالعالم. هذا الشيء الآن أصبح ما يوجد. صح الفاسيلتي مالتنا ما تسمع، صح الإمكانيات مالتنا موجودة، بس المايند مالتنا بيختلف عن بقية العالم. انتم ككليات طب وصيدلة وطب أسنان وطب عقلنا يختلف عن اللي قاعدين بأمريكا؟ يختلف عن اللي قاعدين في اوروبا؟ هسه انتم الطالب صف الرابع وخامس اللي قاعد يدرس بامريكا واللي قاعد يدرس بالامبيريال كولج واللي قاعد يدرس في اوكسفورد واللي قاعد يدرس في كامبريدج. دماغه شو يختلف عنه؟ ما يختلف شيء. زين اللي يدرس في الاشياء هي ما موجوده عندهم. عنده تكست بوك شيء خارق مخفي بالمجهول ما موجود عندنا؟ ها؟ شو الفرق؟ We are the same. تحديد والتطور بس الفاسيلتي والمكانات يجوز الابروتش يجوز الاكسسوارز البقيه هي ما يخالف هذا بس هذا مو شيء المهم الريسيرش كويستشنز عدد من الستودنتس نيو كرييشن يجي من الستودنتس أنا كلش فرح إن شيء مجموعة طلاب يقدرون يتعلمون شلون يسوون البحث لأن هذه النواحي الناتجة لأنه أنا أدري أغلب التغييرات اللي صارت في أسباب لأنه التفكير مالته is not fully preoccupied by the practice and practice still have thinking يسأل يحاول يجاوب على الأسئلة فلذلك أثناء الورك شوب مالتي وراح نستعرض الستدي ديزاينز أنا متأكد كل واحد فيكم راح تجي أفكار لبحوث أو أسئلة بحثية لمواقف صارت بي أثناء الدراسة أو الحياة سجلها أثناء ما نناقش سجلها ممكن هاي تكون بحث ممكن تكون مشروع بحث ممكن تكون بروجكت بحث واحنا مجربين نحضر مؤتمر واسمع محاضرة رأسا منها من اللي يجي إجاباتي فكرة بحث أو سؤال بحث بس أطلع وأندمج وأرجع بالحياة تروح أتذكر هالفكرة شنو هي اللي جبتي معي راحت من بعد أو أهميتها أو يعني التاريخ مالتها خفت فكنت أسجلها وهواية من عندهم ما رجعت بعدين خلال سنة طلبت الدراسات كذا حولناها إلى بروجرس إلى بحوث وطلعناها وسويناها فاكتب الأفكار اللي تيجي ببالك أو اطرحها So why we need research؟ عرفنا شنو هو research why we need research
اذا تحسون اكو اطاله هاي المواضيع انترودكشن قولوا لي، لانه انا اقول لكم انتم كلش متحمسين تبدون تدخلون انه شلون نشتغل ونسوي بحث. مو بس البرين ستورمينج مهم جدا، لانه هو يهيئ الاذهان مالتنا لانه احنا ندخل بموضوع كتابه البحث. Why we need research؟ هم اللي يسوون research يضلون الأذهان. نعم. To update our practice. Evaluation, assessment and improvement. In practice, So always we evaluate our practice. It's right or need to be changed. Excellent. نعم. دكتور يعني البيئة هناك تختلف عن البيئة هنا. يعني نحتاج ريسيرش عن منطقتنا حتى نعرف شنو أفضل طريقة نقدم بها خدمات صحية فيما يتعلق بالمنطقة الجغرافية مالتنا. No. So is there any specification for our geographical or racial difference? So the result of research in different areas is the same or different? Good. export our idea, our experience, our science to the world. للعالم يعني. So we share our knowledge with the world. يصير evidence based. Excellent. So our practice need to be evidenced. صحيح. أكثر من كونه شنو؟ شنو عكس evidence؟ تقليد عن الآباء طيب شو يسمون؟ evidence. experience. فأني consultant professor أجي أقول لهم استخدموا هذا التريتمنت. يجيني مثلا الطبيب يخاف رجع ويا صار بس شنو ما يقدر يجي او ما له ثقه. مثلا انا قلت له اجانا كيس هامندوسيس منظور استرومايسين كنت مليجرام بير كيج وهذه 10 مليجرام بير كيج اساسا هو هذا الالترناتيف بوي هذا استوى اللي سوى له نيو دايجنوستس. ليش راسا بدا بالاسترومايسين؟ انا انسان يعني ما يخلق نامج وهو بروفيسور وكونسلتنت خاف احكي جاي خاف احكي ريسكي خاف اطلع اني غلط ما لي ثقه بنفسي ما قاري زين ما بتابع. فواحد يقول لا انا قاري صف رابع شوي يصير قوي لانه قاري هواي وتقريبا راح يصير سينيور. دكتور هذا يعني فيرست برزنتيشن ليش بدك سيفيك سين هير regular. This is my experience. اللي شفته خلال هاي الفترة we have a lot of resistant cases. Civic scene is out of work anymore. بدأ يشتغل نهائيا. فأنا ما أحاول أجرب الاكسبيرينس مالتي ما أحاول أجرب أعطي civic scene وانتظر بعد 7 أيام راح أعطيه مباشرة الالترناتيف. اعتمدت عليها على الايفيدنس مالتي على الاكسبيرينس. هو ايش حكى؟ هو حكى ايفيدنس مكتوب بالكتاب ريسيرش فاكت. فأيهما يحتاج نستخدم بالبراكتس؟ evidence or evidence? Evidence. From where we go to our clinical practice and disease management as evidence. منين جبناه؟ هذا الايفيدنس اللي بنستخدم عليه يجيب الانسان طرق العلاج مالتنا منين جبناه؟ practice. Clinical guidelines. صح؟ textbooks. experiences. studies. كل ايش تطيب؟ تنطي evidence. كلها ممكن تنطي حتى الاكسبيرينس هي one of type of evidence. بس you get the powerful of this evidence. ولازم على شنو نعتمد احنا؟ كل واحد يجي يقول الهاي الاكسبيرينس مالتي نمشي عليها. لانه العالم كله واجه هاي المشكله بالمدرسه. ما تصورون يعني هناك الاكسبرتيز فيري هاي رانك. كل واحد عنده
انت في وجهه نظر معينه وقاعدين very good places and they have the power. كل واحد عنده experience بس تيجي تشوف من يجون يعالجون شايفين حتى بامريكا بريطانيا اوروبا يريد يسوي تريتمنت يمشي علينا على جايد لاين معتمده من قبل هاي المؤسسه الصحيه. الاكسبيرينس مالته very high and very powerful man very powerful expert بس من يجي يعالج شنو الجايد لاين اللي متفقين عليه بهذا السنتر؟ يمشي عليه. ممكن نستفاد من الاكسبيرينس مال الاشخاص بس هذا ابدا ما يطور بالعالم كله تتجاوز هاي الخلافات اختلافات وجهات النظر والمشاكل اللي صارت باعتماد الجايد لاينز المبنيه على الإيفيدنس حتى تقل هاي الخلافات. أنا ما استخدم انتبايوتيك ولا كلوزاسيس. ليش؟ بعتمد على الإيفيدنس يقول most states viral infections and not to expose the baby for antibiotics. واحد ثاني يقول لا أنا أستخدمه. We are not a clean environment and the bacteria is all around our and there is enteric fever, there is the gastroenteritis have bacterial source of infection like E. coli, so I use. أو مثلا experience مالته أعتمد على الإيفيدنس أيهما ممكن نستخدمه. So all these guidelines, recommendations, regulations, directives, standards, position papers, opinions, etc. All these can make an evidence. But which is better, evidence or evidence? And from where we can answer this question. شو وقت ممكن نستخدم evidence وشو وقت ممكن نستخدم evidence. Generally, we should depend on the evidence, not on the evidence anymore. إلا إذا يتوافقوا ويا evidence نمشي عليه. لأنه حتى أقلل هاي الفروقات طرق العلاج وأخلي البراكتس مالتي ساينتفك لازم أعتمد على الإيفيدنس ولازم أراوي كل الناس بأنه أنا أمشي على الإيفيدنس. يا شباب التعريف الآخر للإيفيدنس هو اتباع القانون. صح ولا مو صح؟ ها؟ صح ولا مو صح؟ اتباع القانون. أنا عندي فكرة بس القانون يقول ها أنا أمشي عليه. منين تجينا إحنا المشاكل؟ من الناس اللي ما يتبعون القانون. اللي يمشون رأسهم. مو صحيح؟ كلنا نمشي بنفس السايد. اللي عنده شيء جديد لازم يراوينا منين اجى وشنو القوه مالته ولازم يراوينا ايش قد هو حقيقي يفعل بنفس الاتجاه. لذلك احنا making the same mistakes with increasing confidence over an impressive number of years high experience. Why experience؟ اكتشفناها بعدين مبنية على mistakes. على أخطاء. صح اكو بها بعض البنفيت لكنه ثبتت بانه هي does not a good practice. لذلك العالم غيرها شالوه من التكست بوك. زين بس بعد الاكسبرتس still think it is working. وذاك يطلعون عندنا جنريشنز من الطلاب خريجين البورد بعضهم مشى على ما قرأ بالكتاب وبعضهم لا شاف احد الاكسبرتيز استخدم هذا التريتمنت وبعدين مشى. لازم احنا من خلال التطبيق مالته واعتمادنا على الريسيرش تطبيق لقاعده الايفيدنس واتباع القانون يتطور الميديسن. واحده من اهم اسباب عدم تطور الميديسن هذا البلد تعرف شنو تعريف الميديسن؟ الميديسن ما يشمل فقط علاج المرض المريض وما يشمل فقط الطب، هو العمليه العلاجيه والصحيه بكامل صورتها. واحدة قلت لكم من الأشياء اللي followers يقولوها هو ما عنده judge، هو ما عنده question على الhistory.
مرت بعض الطرق العلاجيه اللي ماخوذه من الاكسبرتيز على الموضوع. So what is evidence? Evidence-based medicine. What is the use of current-based evidence in making decisions about the care of individual patients. وايد من الناس يحتاجون يقولون evidence تغير. يوميا طلعت لنا ميتا اناليسيس جديد تغير البراكتس. مع ذلك طالما انه كان قانون ومبني على evidence مشينا عليه، هسه اجى evidence جديد نمشي على evidence الجديد. بس لا يظل كل واحد يقول اني خبرتي وانا امشي بهذا الطريق، لا، احنا لازم نتوحد. لازم نتجاوز individual thinking حتى يكون جايد لاين تبع الكل. وهذا الطريق فقط بهذا الطريق الميديسن دول العالم تتحسن. والله واحد من اهم الاسباب عدم تحسن الميديسن هذا البلد هو عدم اتباع الجايد لاينز او عدم اتباع الايفيدنس، اتباع الاكسبيرينس. وده شوف اختلافات بلد هالوحده 5 6 اخصائيين كل واحد يستخدم طريقه علاج، وهذا يأخرنا ويأخر البراكتس مالتنا. نجي نحاكم مو كلكم قلتوا ايفيدنس، مقتنعين بالايفيدنس ولا لا؟ نعم. اللي حضرتك مع الانتبايوتيك يعني مو خطأ انا اذا انا ادري بهذا الريزيستنس يعني ما شكو افضل مريض يعني خاصة انا ايام خوار اصلا افضل انا اعرف ما يشتغل ومثل هذا المثال. صحيح الكلام. احنا مثلا على موضوع التعفوي التعفوي واجهنا مشكله خلال السنتين الماضيه لانه difficult cases وحتى صار في resistance multi drug resistance. البراكتس الايفيدنس اللي موجود في التكست يقول اول ما نبدا نستخدم السيفكسين او السيفرياكزون بنستخدمه وبعدين ننتج للسبروفلاسيسيتي وبعدين ممكن نجمعها ويا الاسرامايسين او الالفا. سوينا من بدنا نغير طرف صار هاي ريزستنس. السيفكسين بعد ما احنا نستخدمه لانه اوت لانه ريزستنس كلش عالي ومذكور السيفكسين is very good antibiotic in the third generation or in other small very potent. بس فقط تأثيره لأنه يملك واحد باي هاند والله أبسط الأشياء كل واحد عنده ثلث دوز ياخذ سوق صار ريزستنس عالي لو مش 70 ما عليه. فرحنا دورنا لقينا واحدة من دول الأفريقية عندهم نفس المشكلة والدبليو ناشرة ريبورتس مبني على بنود استخدام طرق علاجية وإحنا لأنه الظروف مالتهم مشابهة فاعتمدنا على الايفيدنس ثاني. دكتور زين ليش ما اني هاي الاكسبيرت ما ارجع احولها الى ايفيدنس؟ يعني excellent this is what we want. يعني انا من جوني هالقد يعني مرضى عندهم ريزيستنت اسوي لهم زرع اشوف شنو الانتبايوتيك الاكثر هو اللي يجيب فعاليه وياهم. هسه انت بديت لنا ريسيرش كويستشن and this is a project. شو راح نسوي؟ نسوي ريسيرش صح مو صح؟ انت اللي تحكيه هسه نسوي ريسيرش وهو هذا المفروض الصحيح. مؤسسه ضخمه مثل مؤسسه مستشفى الزهراء تعالج 70-80% من اطفال المحافظه وديجوها كل هاي الكيسز، المفروض والمختبر والاخصائيين راسا يجمعون الداتا ويشوفون وين الانتيبايوتيك اللي بيصير ريزيستنس بس سيستماتيك واي اورجنايزد واي ونطلع شنو النيو ايفيدنس what is the new antibiotic can achieve the treatment ونثبته هو نغير الجايد لاين مالتنا بدل ما تبدي سيفكسيم او سيفترياكزون نقول الجايد لاين مالتنا فيرست لاين بالتريتمنت الان هو سبروفلاسيسيتي لانه still working مبني على شنو؟ على observations. الobservation جمعناها كلها
وحللناها سوينا لها اناليسيس لهاي الداتا ان سيستماتيك واي، وقدمناها بشكل بحث، ناقشنا نتائجها وعرضناها as a conclusion to start a new treatment. This is should be done. هذا اللي يريد نتعلم. حتى بالجايد لاينز يعني الاجنبي البريطاني وهاي يقول يعني المسافرين الرايحين للميدل ايست ما نعالجهم بهذا الانتبايوتيك لان هناك اكو ريزيستنت، فاحنا لازم جايد لاين خاص فينا. thinking market on the way. هي هاي المشكله اللي احنا سوينا مرات هوايه جايد لاين ونعلقه ونطبقها بالكامل، بس ماكو السيستم اللي يدعم صرامه تطبيق الجايد لاين. بعد لحد الان الشرطه ما بعد لحد الان انا اذا ابتدى العلاج ما حد يجي يحاسب. انا احاول العياده مالتي او يجيب العياده مالتي حاط. هناك لا راسا يدز عليه. احنا الجايد لاين مالتنا تقول تكتب هذا الانتبايوتيك، انت ليش تريد هذا؟ احنا الجايد لاين مالتنا يقول سنجل انتبايوتيك، انت ليش بديت تكون هذا الانتبايوتيك؟ الجايد لاين مالتنا يقول متى بديت انتبايوتيك بالجاسترايتس؟ انت ليش بديت انتبايوتيك بالجاسترايتس؟ مهما تكون انت تصير بروفيسور تصير اكسبرت بس انت تعال لنا. انت اذا احنا مؤسسه صحيه وعندنا طلاب بورد وروتيترز وممرضين وعاملين انت دخلت لنا واحد عنده دائره يومي وسمبل دائره وانت بديت له اميكاسي، تعال قول لنا عندك ايفيدنس جديد، عندك بحث يعتمد التعليم، قول لنا. اما انت من وحدك تقول انا اعتقد انه هذه انفكتيف دياريا وتديها راسا اميكاسين، هذا ما نقبل. ويا مؤسستك تطبق هذا النظام. ناخذ البحث. لذلك هو اكسبرت وباورفول سينيور بس ما يقدر يخالف الجايد لاين وحاسب. لانه اذا صارت كومبليكيشن هم ليش تعتمدوا الجايد لاين؟ لانه احنا هسه شنو مشكله الطب عندنا؟ شنو مشكله الطب؟ العمليات والكلام، مشكله بالمجتمع شنو هي؟ الفصل، مو صحيح؟ والناس اللي يجون يحكون علينا او يقاضونا او كذا، هناك عندهم القضاء. هو فصل من نوع اخر. هناك انت دخلت مريض وبديت العلاج وصارت كومبليكيشن، يروح يشتكي عليك بالمحكمه. تجي المحكمه انت تقاضي. انت بما تخلص، شلون انت تخلص من هاي المشاكل؟ ها؟ الجايد لاين يجاني هاي الساينس، هاي السيمتومز، هاي الانفستيجيشن مالته، هذا الدايجنوزس، التريتمنت مالته بالجايد لاين هو هذا. الدوز هذا والبيريود هذا وكذا. كومبليكيشن متوقع. ما سويت خطر. شو قلت له حاسب؟ ما مشيت على الجايد. ما مشيت على الجايد. طيب دوز عالي، طيب غير التريتمنت. طيب فترة أطول. استخدمت غير طريقة بالسيرجري. حاسب. ناخذ حاسب. فالجايد لاين يضمن تطبيق الإيفيدنس وايضا هو بروتكشن للهيلث كير سيستم.